السلام عليكم، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. اليوم غادي نشارك معكم ان شاء الله جهاز ديال العروسات. كما كتشوفوا معنا في اول الفيديو، التكشيطه عبارة عن قطعتين، الثوب الفوقاني بروشي، صراحة غزال ما شاء الله. هذه ديال العروسه، الله يسهل عليها ويكمل عليها بالخير ان شاء الله. الثوب التحتاني ديالو drap de soie، خدمناها بالضفيره مدوبله، وهذاك اللون اللي تيبري كيبان بحال العقيق، هو مش عقيق، هو ضفيرة اللون ديالها مش ماشي مع الصم اللي كاين في التكشيطه اللي في الثوب ديال البروشي. تلبسها بالصحة والسلامة ان شاء الله. وهذا حتى هو ديال مولا التكشيطه، العروسة قفطان بالجلابه ديالو، ثوب جوهره، صراحة جوهره زوينة، هذه ديال السعودية، جايبها لها شي واحد، خدمناها ليها بالراندا. المهم الفيديو راه كلشي واضح، راندا نص طوق بالكوزه والكورميطه ومخدومه بالرباطي، مطروسه بالرباطي. وهذه جلابه ديالها، الثوب اللون ديال الثوب ترابي، الثوب اللي كنخدموا به ال crêpe de soie ديال بن سوده. بالنسبة لل mélange اللي درنا باش تجي ensemble زوين وماتي مع بعضياتو، هو درنا هاد الطرز ديال الرباطي باللون ديال القفطان، لون بترولي. المهم الفيديو راه شارح راسو مزيان، كلشي واضح. المهم اللي بغات شي موديل، واخا الموديلات الاغلبية اللي مشاركة معكم دابا هنا فيهم الراندا. الراندا ما بقيناش كنشدوها دابا، صافي شدينا داكشي اللي غادي نقدو عليه من هنا لرمضان ان شاء الله. الله يسهل لينا ويعاوننا عليه ويعاون الجميع. اللي بغات شي حاجة دابا اللي نقدروا نشدوها، وهي الطرز الرباطي بالماكينه ماشي باليد، وخدمه المعلم. هذا قفطان حتى هو بالجلابه ديالو، جوهره imprimée، فيها الالوان ممزوجه بين اللون الخزي وواحد اللون ديال الجلابه. بالنسبة لهاد الجلابه ديال هاد القفطان راه هي هادي، ولكن اللون ديالها هنا في التصوير ما عرفتش، ما بغاش يعطيني اللون الحقيقي. حاولت نصور نعاود نصور، ما بغاش يطلع لي اللون الحقيقي. المهم اللون راه كاين حتى في داك القفطان، ربما راه في القفطان بان اكثر على الجلابه. الجلابه ما بغاش يبان لي اللون، ما عرفتش علاش. طرزناها في الكميمات ودرنا ليها هذيك الخدمة. المهم هو هذا اللون اللي كيبان لكم هنا في القفطان هو ديال الجلابه. بالنسبة للجلابه درنا فيها الخدمة اللي دابا tendance ديال هذا العام ديال رمضان، اللي هي الراندا برشمان. كتجي غزاله الصراحة، كتجي زوينة وراقيه في الخدمة، وخدمتها متقونه. والقفطان ديالها هو هذا، درناه ب الكورميطه ودرنا له الضرس مغلف، وحتى الكورميطه دوزناها بالطرز الرباطي. كيف ما كتشوفي هي هذه الراندا ديال تشبيكه البرشمان، راندا برشمان، ودرنا لها طرز في الكميمات. بالنسبة للطرز في الكميمات درنا الحرير شوية foncé على الثوب باش تبان جلابه ان شاء الله تلبسها مولاتها بالصحة والسلامة. وهذه جلابه deux pièces حتى هي فيها الطرز الرباطي. هاد الطرز هذا ديال الماكينة ماشي كمبيوتر، والعقيق في ال col الفوق مخدوم بخدمة الخياطة عادية بالضفيره والطريسنات وعقيدات ديال الصنبلديين، والقفطان مخدوم كامل بالراندا وفيه داك العقيق كيف ما كتشوفوا في ال col. وبالنسبة لهاد الجلابه الصراحة هماويه ما شاء الله، غزاله، توب ديال الكمخه غزال، والخدمة ديالها ما شاء الله متقونه. كيف ما كتشوفوا تاني هاد التوب سميتو الجيم، حتى هو تيجي زوين الصراحة، ولكن المشكل اللي فيه الا ما كنتيش تتعرفي شي واحد اللي غتشري من عنده التوب اللي مزيان، السيد اللي ينصحك وما يغشكش في التوب، راه فيه واحد كيتحبب، كيرجع حالته الصراحة ما زوينش. كانت جابتو لي واحد السيدة، مجرد ما قلبته ما عجبنيش، وديك الساعات ملي جربته بدا تيخرج واحد الشعيرات ودار واحد الحبيبات، هذا غير تضيع فيه الفلوس ديالها. وكانت نيت باغا تخدمو بالراندا، ما كاين لاش نضيعو فيه الفلوس. اللي غتخدم شي حاجة ديال الراندا تخدمها في شي توب اللي هو زوين، بعدا حتى الا لبستي شي حاجة ولا خدمتي شي حاجة غالية عرفتي علاش خدمتيها. كاين بزاف كيتقولبوا في التوب. المهم الا بغيتو ندير لكم شي فيديو ديال كيفاش نتعرفوا الثوب اللي مزيان من اللي ما مزيانش. هذا شو هذاك الثوب اللي داز قبيلة كمخه، هذا سميتو الكشخه. كاين جوج الانواع ديال الثوب، كاين واحد كشخه وواحد كمخه. المهم تقدري ما تميزيش بيناتهم، ولكن مول الثوب يقدر يميز بيناتهم. شنو الفرق بيناتهم؟ وحده كتكون حرير ورطبه، وحده كتكون خشنه شوية. اما اللي ما تتعرفش الصراحة ما تقدرش تميز بيناتهم. ديما تقداو من عند شي واحد تكونوا كتثقوا فيه. وهذا القفطان جوهره حتى هو بالرانده والطرز الرباطي والعقيق، جا الصراحة بالعقيق مهرس، جا الصراحة كيحمق ما شاء الله، غزال. تلبسوا مولاتو بالصحة والسلامة ان شاء الله. الطرز ديال الرباطي اللي فيه راه بين الحرير والصم، الصم كارتي. كيف ما كتشوفوا الخدمة متقونه، كل شيء ما شاء الله واضح، بلا ما نحتاج انا نشرح لكم اكثر. نخليكم مع بقية الفيديو، واللي بغات شي موديل تواصل معايا على النمرة 06 93 38 02 12، غادي نخليها لكم على الفيديو. تسكرين الموديل اللي عجبها، ما عدا الراندا كيف قلت لكم البنات، الراندا وطرز المسلول وطرز الرباطي باليد ولا التركي، هادو صافي حبسناهم ما نقدروش نشدوهم لانه فيهم الخدمة. دابا خايدين المسلول والراندا صافي ما نقدروش نزيدو شي حاجة اخرى. اللي بغات تخدم شي حاجة في طرز الرباطي بالماكينه ولا الكمبيوتر، ولا بغات تخدم خدمة المعلم، هادو اللي نقدروا نشدوهم حاليا صافي. كنقول لكم عشركم مبروكه. نتمنى الفيديو ينال الاعجاب ديالكم. ما تنساوناش من التشجيعات ديالكم والتعاليق ديالكم زوينة. نهاركم مبروك، ونخليكم مع بقية الفيديو.